تعرف اليانسون؟ طب تعرف ممكن اليانسون يتغش ازاي؟ طب تعرف حاجة اسمها اليانسون النجمي؟ كل ده هنعرفه بالتفصيل في حلقة النهاردة. تابعونا. صباح الخير او مساء الخير لكل الناس اللي بتتابعني في اي حتة في العالم. من اسبوعين كده كان في كومنت بيقول اليانسون يا ريت، وما قدرتش انزل فيديو اليانسون ساعتها، ولكن دلوقتي فيديو اليانسون جاهز. وعشان ما اطولش عليكم واختصر الوقت، هنتكلم النهاردة عن فوائد اليانسون، وممكن اليانسون يتغش ازاي، وايه هو اليانسون النجم. اليانسون اسمه في اللغة الانجليزية انايس، وبيكون ثمار لنبات اسمه بمبنيلا انيزيا، وعيلته اسمها عيلة الامبليفري. اليانسون كمان بيبقى فيه نسبة من 1.5% ل3.5% من الزيوت المتطايرة، ومن 8 ل11% زيوت ثابتة. ده غير كمان ان فيه بروتينات ومادة اسمها انيسول. اليانسون ممكن نستخدمه كطارد للبلغم وطارد للغازات. ده غير كمان ان هو بيساعد في تخفيف الام المغص عند الاطفال، وكمان بنستخدمه في حالات الكحة. ولكن احيانا ممكن اليانسون يتغش بنبات تاني لنفس لون اليانسون، واسمه نبات الشكران، او بالانجليزي الكونيا، وده نبات سام. ولو حد سألني افرق ازاي بين الشكران واليانسون، هقوله بكل بساطة انك لو حطيت على نبات الشكران بوتاسة او صودا كاوية هنشم ريحة شبه ريحة الفئران. نيجي هنا لنبات تاني اسمه اليانسون النجمي. واليانسون النجمي بيختلف تماما عن اليانسون العادي، لان اليانسون النجمي ده عبارة عن ثمار نبات تاني من عيلة اسمها عيلة ماجنوليسي. واختلاف اسماء العائلات والنباتات هيسبب طبعا اختلاف في المواد الفعالة في كل نبات. فاليانسون النجمي بنستخرج منه حمض اسمه حمض الشيكيميك، اللي بنصنع بيه التامي فلو المضاد للإنفلونزا. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة، وأتمنى أكون أفدتكم بمعلومات قيمة. وما تنسوش في نهاية الفيديو تضغطوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، والشير طبعا عشان أكبر قدر من الناس يستفيد. وممكن كمان تلقوا نظرة على الفيديوهات اللي قبل كده. استنوني في حلقات جاية، أشوفكم على خير.